السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة علام حفيظة. بنشارك معكم كويرات ديال البطاطا عامرين بالكفتة. ندوزو على بركة الله. نديرو هاد البطاطا تسلق ان شاء الله. هاد البصله ونديرها تشحر هي وهاد الفليفله اللي نرمي عليهم الكفته. ندير هاد البصله تشحر. نديرو دابا زيت العود، رشاشه تاع زيت العود وزيت المائده، نحطهم باش تشحر لنا البصيله. وهنايا نبدا نقطع في هاد الفلفلات اللي عندي بما طاحت البصله ونرمي عليهم هاد الفلفله. هنا ندير توابل وندير الكفته. شحال لنا قبل ديك البصله ونزيد عليها هاد الفلفله اللي ندير التوابل. هنا عندي هاد الكميله تاع البطاطا كتسلق، وهنايا كتشحر ليا البصيله والفلفله. غنضيف دابا الكفته هنايا. نضيف دابا قزبره ومعدنوس مقطعين. نضيف دابا التوابل. عندي هنايا ثوم بودر، عندي هنا الملحه حسب الذوق، وهنايا الكمون، رشه الكمون، التحميره، الزنجبيل، البندي، الثومه بالنسبه اللي بغى يدير ديك الطريه يديرها. انا عندي هذه دابا كافيت بها. الثومه ماشي مشكل، بحال الفوتر بحال لاخر بحال داك الصوص. دابا نسد عليها نخليها تطيب مزيان نرجع معكم. عندي هنا البطاطا هاي بعد سلقت درتها هنا في هاد الزلافه. هنايا غادي ندير لاصوص ديال مطيشه. انا غندير هاد المطيشه العاديه غنحكها وندير لها العطريه ديالها. هنا هاد المطيشه غنزيد له واحد ريس الثومه، دابا ملي حكيت مطيشه غندير لها هنايا العطريه ديالها، ندير لها التوابل وشويه الزعتر. هنا
هنا عندي شويه الزعتر غادي نضيفو عليها. ندير لها هنا حتى هي التوابل. ندي هنا الكمون، التحميره، سكينجبير، الخرقوم، ندير هنايا البزار، ندير هنا شويه الملحه، ندير لها هنا زيت العود، ونديرها دابا تشحر هاد لاصوص ونرجع معاكم. دابا غادي نمعك هاد البطاطا بالفورشيط، ولا هي ندوز عليها بالفورشيط باش ما تبقاش. غنضيف لها شويه زيت العود، نضيف لها واحد الرشه الملح، نضيف لها واحد رشيشه البزار، نزيد لها الكمون، رشه الكمون تاعي، الصوص اللي درت كتشحر. دابا غنزيد عليها هاد المعلقه مطيشه الحك. بات عجنت سميتها البطاطا، جات على هاد الشكل، ها هي. ولاصوص ديالي بعد وجدت، ها هي فيها الزعتر وداكشي، فيها طالعه من هذا واحد النسمه زوينه. دابا نبداو على بركه الله. ندير هنا شويه لاصوص، ندير هنا نسرح هاد لاصوص هنا، نفرقها على الليمون. غندير النص دابا والنص كنديرهم فوق الحشوه. دابا غادي نبدا نكور في سميتها في البطاطا ديالي، درت ليها بحال هكا. ونهز دابا هاد الحشوه ديال الكفته نديرها حتى هي هنا الوسط، ندير عليها واحد القطيعه ديال الفرماج موتزاريلا، يعني نسد عليها، نسد عليها نديرها كويره وتجي على هاد الشكل بحال هكا. ونستفهم دابا في المول. ونبقى بحال هكا نستمر تنسالي الحشوه اللي عندي. هيا عمرتها بالحشوه، نضيف عليها فرماج، نجي حتى هي بحال هكا بهذا الشكل نستفهم عندي. ودابا غادي نبقى نستعمل هكايا في هاد سميتهم كيجيو بحال هكايا مجموعين.
الشوكولاته هي الفرماج. ايوا كترجعي هاد الشيء وكتلوي بها كما كديري الشكل ديال الخبز اللي بغيتي تلوي به من التحت. هاكا هي وكيجيو كتجي زوينه ورائعه. كتجي البطاطا بحال هكا، ملي كتحلها كتلقاي وسط منها الحشوه، كتجي معلقه مع الفرماج. ندير لها بحال هكا الزيت شويه. دابا بعد شاطت لي ديك لاصوص غنديرها هكا بيناتهم. دابا غندير البيشاميل. عندي هنايا معلقه زبده ومعلقه ديال الطحين. درت لي الزبده غنزيد لها واحد رشه الملح، هنا معلقه تاع دقيق الفورص. دابا غنضيف واحد شويه تاع الحليب ونبقى نحرك. يتحرك لينا هاد الخليط بحال هكا، يدوب ما يبقاوش فيه التولات ديال الطحين. يعني نكب عليه الحليب كله. غنضيف ليه الحليب كامل، سيطرة الحليب. واحد رشيشة البزار، التحريك
بشكل مستمر باش ما تلصقش لنا في الخيط الكسرونه. نزيد ليه واحد شويه ديال الفرماج. نزيد ليه الفرماج دابا تنحركو تيذوب داك الفرماج. دابا غنصب عليها هاد البيشاميل. ندير الفرماج موتزاريلا بقى. دابا غنحط هنايا الفرماج بهاد الطريقه بحال هكا. دابا غندخلو الفران ونرجع معكم للتقديم. ها هو الكراطان بعد وجد، كيجي على هاد الطريقه، جربوه كيجي رائع. غنبدا نقطع فيه، كيجيو دوك الكويرات كل واحد يهز الكوره ديالو. ودابا هادي هي الكويره كتجي ديال الكراطان ديال البطاطا. كويرات اللي كتحليها بحال هكا كتلقايها عامره بالكفته، تجي رائعه وزوينه. ونتمنى من الله تجربوها وتعجبكم، وما تنسونيش بالجيم وبارطاج. وشكرا لكم بزاف المتابعه ديالكم والكومونتيرات الزوينين ديالكم، هما اللي كيحفزوني خلوني نزيد لقدام. وشكرا بزاف بزاف. بغيت نشارك معكم الطريقه ديال الحامض مرقد مسير في الدار. نبداو على بركه الله. نشدو الحامض ونقطعوها بحال هكا على 4 ونحطوها ونديرو الاخر ثاني حتى هي هاك. نديروها عام الفوق ماشي من سميتو، ما نهبطوش هذه الضربه تاع التحت. نديروها بحال هكا على 4. نجي بحال هكا نجي بحال هكا على 4. نعمروها بالملحه هكا على 4 ونشدوها نعمروها بالملح. نعمروها بحال هكا بالملحه ونسدوها ونجمعها بحال هكا ونخليها في السطيله. نستفها هكا في السطله ولا القرعه الدجاج اللي عندكم. كما شفتوا هنا كتبقى مسدوده، كنحلها غير من هنا من الفوق بحال هكا وكنعمرها بالملح. نعاود نجمعها ونحطها نستفها. ندير لها بحال هكا من الراس من هنا كنقسموها على 4. ندير لها بحال هكا على 4 وما نهبطوش الضربه تاع التحت، نخلوها بحال هكايا هكا على 4 مقسومه. نشدها عاوتاني وندير لها هكا هادي نعمرها بالملح. نعمرهم كلهم بحال هكا بالملح ونستف. اللي عنده قرعه الدجاج يديرها، اللي عنده بلاستيك يديرها.
دابا وقت الحامض هذا ورخيص، بنادم علاش ما يستغلهمش ويرقدوا في الدار احسن من هذا اللي مرقد ديال برا. تعاود تديها ثاني تجمعي عليها بحال هكا باش عاد الملحه كطيبو. دابا بعد سديتهم كله وكملت داك الحامض، هنا راه 2 كيلو في هاد السطيله. شدهم عمرتهم بالملحه ونورك عليهم بحال هاك يهبطوا. دابا نزيد ليهم هاد الزيت، نخلي عاد داك الماء ديال الحامض اللي دابا بعدا يطلق مع الملحه. داك الماء فاش غيترقد ما ندير ليه لا ما لا والو. دابا بعد دكيتو كل هكا عمرته بالملحه، كبيت عليه الزيت، كاس تاع الزيت. دابا بعد درت له هكا في السطيله، درت ليه الميكا باش ما تدخلش ليه الهواء، ما ندخل ليه لا برد لا والو. درت ليه الميكا هي الاولى لتحت وسديت عليه ونخليه هذيك الملحه بوحدها غادي طيبو يا داك الزيت.